متابعي قناة الاسكوله كيدز، اهلا بيكم. النهارده هنبتدي ريفيجن على منهج كونكت بلس كي جي 1. متنسوش تشتركوا في جروب كي جي تأسيس عربي ولغات مع الاسكوله وجاوبوا على السؤال اليومي واكتبوا اسمكم عشان اقوله معايا في الحلقات. يونت 5 معانا النهارده اسمها at the toy factory. at the toy factory. repeat with me. ball, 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 car, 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 doll, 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 robot, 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 teddy bear, teddy bear, teddy bear, train, train, train. Again, ball, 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 car, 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 doll, doll, robot, robot, teddy bear, teddy bear, train, train. خدنا كمان في اليونت ان التويز اللي احنا بنلعب بيها دي مصنوعة من ايه؟ يعني في تويز بتبقى مصنوعة من البلاستيك، الميتال، البيبر، الفابريك. تعالوا نشوف مع بعض. هنا مثلا ايه؟ The plane is made of wood. The plane is made of wood. Picture number 2. The boat is made of paper. The boat is made of paper. The boat is made of paper. The car is made of metal. The car is made of metal. Picture number 4. The bus is made of plastic. The bus is made of plastic. Picture number 5. The doll is made of fabric. The doll is made of fabric. خدنا كمان بعض الverbs they. push, push, push يعني يدفع. push, push, pull, pull, pull يعني يسحب. pull, pull يبقى push, pull, push, pull. خدنا كمان roll. خدنا كمان roll, roll, roll and slide. slide يعني لو هندي example مثلا لroll وslide هقول a ball rolls, a ball rolls, but a car slides. A car slides. A ball rolls, a ball rolls, a car slides. A car slides. خدنا كمان the sound of letter I. Like ink, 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 in. The middle sound pen, pen, pen. خدنا كمان the sound of letter T. Teddy bear, teddy bear, Number 10, 10 and the ending sound in robot, robot, robot. Again, the sound of letter I, like in, ink, and the middle sound in pen, the sound of letter T, teddy bear, Number 10, the ending sound in robot. Listen carefully. What are the beginning sound? Ink, ink, What are the beginning sound? Teddy bear, teddy bear, What are the beginning sound? In, What are the ending sound? Robot, robot, خدنا كمان numbers from 11 to 20. Repeat with me. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15,
16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, and 20. Count with me. How many dolls can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. How many cars can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. How many balls can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. نجهز البنسل عشان نحل some exercises مع بعض. ايه ده؟ يا نهار ابيض! مين اللي فاتح نور الاسكوله؟ Hello kids. Hello my kids. اهلا بيكم في قناتنا سكولا كيدز. انا مستر هشام النجدي ودي قناه الاسكوله. معاكم مستر رضوى البهائي. هكون معاكم على قناه سكولا كيدز. من منصه الاسكوله معاكم مس عبير عباس ومين؟ ونوجة. Hello kids, how are you today? I hope you're fine. This is Miss Ashraqat Dia from Schoola Kids. السنه دي ان شاء الله هشتغل معاكم منهج كونكت 1 for جيت 1. اصحابنا الحلوين وانتظاركم على السكولا كيدز، لايك وشير وسبسكرايب. النهارده انا معاكم مستر هشام النجدي في دروس الماس لجريد 2. معانا النهارده حلقه برضو مهمه جدا. معانا ومعاكم الصديق وسيم اطلع تعالالي. اول حاجه يعني ايه كلمه سائل؟ ايه هو السائل؟ الميه. فقرتنا اللي هناخد فيها النهارده صديقنا نقنق الجميل ده. والله مش قوي. ليه يا توت مش كنت بتتفرج على الحلقة الأول؟ كنت بتفرج بس مش فاكر قوي. مالكم خايفين ليه كده؟ في جريد 3 السنه دي في الماس ما عندناش حاجه جديده. جه ميعادنا مع المفاجأة اللي قلت لكم عليها. معانا 2 من أصدقاء السكولة اللي بيتفرجوا علينا دايما. يا ايتن هي طيب ممكن نكمل شرح الدرس؟ محدش يخاف خالص ولا حد يقول لك صعب. ان انت بتحب الفلوس. ايوه برافو عليك يا توت. محوش؟ لا مش كتير. ليه يا توت؟ احنا هنعمل حصاله النهارده ونحوش فيها. اوكي معانا حرف ايه النهارده؟ حرف الشين. حرف الشين. شفتوا محمد صوته قوي ازاي بيقول حرف الشين؟ we have 2 methods. اتفقنا قبل كده إن لما يكون more than one بولز، كور، كار، عربيه، كارز، اتس ماي بن. بس انا عايز اقول لكم حاجه، وسيم ونوجة جم بدري وقرروا ان هم اللي يقدموا السيشن النهارده. ايه رايكم تيجوا نشوف هيعملوا ايه النهارده؟ يلا بينا. هنتظر استفساراتكم وهجاوب عليكم. طيب تعالوا نشوف احنا خدنا ايه في جريد 1 وفي جريد 2. ممتازه يا نوجه فعلا. يبقى عدد عدتهم على صوابعي. What's the matter? What's the matter? What's wrong? يعني ايه المشكلة؟ هلا وسيم. يبقوا يا حلوين كل سنة وانتم طيبين. هنبدأ على السكولا كيدز نشرح. استنونا.